هاي حبوباتي، كي راكم اليوم؟ نتمنى كامل راكم بخير. حبوباتي، قبل ما تشاهدوا الفيديو وكل واحد داخل جديد يتفرج، نقول لكم ما تنساوش تدخلوا القناة ديالي collection مانار فاشن، تشتركوا فيها وتضغطوا على الجرس باه توصلكم كامل شعاراتي حبوباتي، ونحبكم كامل كامل، surtout اللي دخلوا جدد واللي كانوا قدام واللي تابعوا فيا في الانستغرام والفيسبوك. نقول لكم نحبكم كامل كامل. الحاجة الوحيدة اللي تفرحني هي تعليقاتكم وتشجيعكم ليا وثقتكم فيا ومعتبريني كأخت. أنا راني معتبرتكم ماشي كأخت، كنفسي. نحبكم كامل كامل حبوباتي. voilà la robe تاع اليوم، هذه طرز كوموندتها عليا وحده وهي اللي عطات لي الموديل. درك نخلي لكم الموديل في اخر الفيديو، puisque ال modèle هذا راهو معمر من الفوق ومن التحت. انا خدمت لها غير الرقبة حسب الطلب ديالها هي، mais اني خليت لكم les photos اللي بعثتهم لي هي، وقولوا لي est-ce que جبتها نفسها ولا لا. بقى غير التعمار ولا ال perlage تاعها درت على ذوقي انا، ما درتش كيما la photo اللي بعثتها لي هي. حبوباتي، تحبوا تخدموها في القطيفه فضة كيما la robe la photo اللي بعثتها لي، ولا تحبوا تخدموها في الساتان كيما خدمتها انا. الخدمة نتاعهم في زوج راهي هايلة بزاف بزاف، mais تبان جات في القطيفه احلى، الله اعلم حبوباتي. voilà راهي الخدمة كيما راهي امامكم، كما راكم تشوفوا فيها. الطرز ديالي كيما في كل فيديو نقول لكم راني نخدم الطرز gonflé بكثافة عالية، perlage نتاعي حار، اللي يحب demi حار نخدم له على باش يعود على حساب ميزانيته. les prix كلكم تسقسوا فيا les prix les prix les prix. حبوباتي، les prix انا jamais فرضت prix على انسان، puisque كل عبد وميزانيته. donc كاين اللي يحب يخدم بالغالي، كاين اللي يحب يخدم بالرخيص. عليها les prix ما نحبش نحط. انا نحط لكم الموديل تشوفوه، الا حبيتوا تخدموا يعني نفسه copie وقتها اني نعطي لكم les prix. الا بغيتوا يعني تبدلوا ال perlage ولا ديروا حاجة شابه ولا حاجة اقل ولا هذيك حاجة واحدة اخرى، يعني حنخدم لكم على حساب نتوما واش رايحين تطلبوا مني، لانه انا في حياتي ما خدمت حاجة ثقيلة وفرضت les prix على الانسان، لانه كل انسان وميزانيته، وانا على حسب الميزانية نخدم juste. jamais فرضت يعني les prix على انسان. Voilà حبوباتي، اي استفسار خلوا لي في التعليقات، راح ن répondi عليكم. التوصيل كافة الولايات موجود كما راكم على بالكم. تحبوا اي موديل تخدموه، ماشي من الشرط اللي راني نحط فيهم انا ولا راني نصمم فيهم انايا. تحبوا اي موديل تخدموه وكانت الرسمة متوفرة عندي نخدمه لكم عادي جدا، يعني ماشي شرط تصاميمي. Voilà حبوباتي، دركا نشوفوا اراء الناس بعد ما وصلتها les robes. هذا صاحب هذا الفستان وراهو خلالي تعليق ثاني. شحال نحب تعليقات تاع زبايني، كي نشوفهم كيما هاك نفرح من قلبي. هادي تاع بومرداس وهاد ال collier تاع الجلفة اللي حطيتهم في الفيديو السابق، لهنا بعد ما وصلهم درت capture وحطيته لكم حبوباتي. الزدر تاع الوهراني هذا كاينه صديقه على الفيسبوك راهي تبيع فيه، حبغات تبيعو، قلت لكم راني خدمته بالحر كيما راهي مصوره، بعثت لي الفيديو حطيته كيما بعثته لي كيما حطيته. اللي حابت تشريه تتواصل معايا وراح نوصلها لصاحبه الزدار باش تشريه من عندها. Voilà حبوبات، هذه la robe تاع ال cristal rose اللي قلت لكم في الفيديو السابق، رايحة نخليها لكم في اخر الفيديو، وانا مخي مطرواش ومن الضغط والخدمة ما حطيتهاش، نسيت ما حطيتهاش، مخي من عارفين راه طاير. Voilà هاني حطيتها لكم في الفيديو هذا. Bon البنات، هذه هي الفوتو اللي بعثتها لي الزبونه اللي بغات تخدم كيفها. Normalement خدمت لها copier coller، غير ال perlage ماهوش كيف كيف. اللي بغات تخدمها في الساتان واللي بغات تخدمها في القطيفه، هام les photos في زوج امامكم. نتمنى ان الخدمة عجبتكم حبوباتي، وما تنساوش انكم تبارطاجيو الفيديو، انكم تابونيو القناة باش تكبر بوجودكم. ونقول لكم نحبكم بزاف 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 حبوباتي، ما تصوروش شحال نحبكم، نحبكم كي خوتي واكثر، ونخليكم في امان الله.